احنا توا احنا في الحفاره وكلنا نكره النهضة. رغم اللي احنا عندنا الوحدة الوطنية هوني، ها هو نهضاوي، ها نهضاوي، ها هو نهضاوي، ولكن صور ولكن احنا رجال ونعم بولدي النهضة، ورانا ما ناس ساكتين، ما ناس ساكتين على الحوايج هذيا. الشر قتلنا 17 في كابوسات، فرج المناظر، هبط شوف شوف الكل ما كانش حق كابوسات ويقول لك نهضة باهيه. السنكور عنده مليون من الصيف اللي فات ويقول لك نهضة باهيه. النهضة خايبة، النهضة ساكته، الشر، الحرمان، النهضة خايبة، النهضة خايبة، النهضة خايبة، النهضة بليكه، سنانه كلها ذهب. اسمعوني، قلبه ذهب، الصار نتاعو كلها ذهب. اسمعوني، احنا رانا من الساكتين، ما ناس ساكتين، ما ناس ساكتين، وانا والرجال اللي معايا، انا والرجال اللي معايا على راسهم وين القرش، وعلى راسهم ايمن الشلاسي ومين البونيره ولطفي القاسي وهادي جرجور. لا لا نهضاوي، نهضاوي يا مشهور عليهم. حنا رجال وسامي كلمة وجماعه، رانا مش نتحداو النهضة هذه السكتة اللي عملت في تونس. تونس ارض الشرف، تونس ارض الاسلام، ارض القوة. الحاج بوراوي، ها هو صوروا الحاج بوراوي. الحاج بوراوي هذا كان قبل سيب حاج. الحاج هذا قبل في السبعينات وفي الثمانينات هو اللي قام عذب الاسلاميين، وحكى لي قال لي راهم ناس تستغل في الطرق باش تشوه تونس وتشوه الارض المقدسة هذه. كيفاش انا يا خويا؟